الو، اهلين، وينك؟ ايه كويس منيح، خليك وراها لا تتركه. مر بكره الصبح لعندي على المكتب، عاوزك. مع السلامة. حجي، اتصلي بالمرضى شوفي وين أراضيه. طول بالك تقبرني، ما بقى إلا يجي، استهدي بالرحمن. عم قلك دقي له، خليه يفهم نحن وراه على الدعسة، ما راح اتركه. ابنك عم بيخبص يا خانم، وش كان ما ضبينا؟ قولي عليه يا رحمن يا رحيم. أنا فهمتك، شو فهمتي مني؟ ها.